والله ما انا اللي سرقت اللون، والله مش انا اللي سرقت اللون. ما تقوليش ان انا اللي سرقت اللون. سلم نفسي. تخيل ان في سفينه في نص البحر، مفيش ارض، مفيش ارض تنقذ، بس معاك حموله بضايع، لو غرق ممكن توقعك قصاد دول كامله، مش دهب ولا سلاح ولا اي حاجه من اللي في دماغك دول، بل مجرد لون. عارف ان المعلومه صعبه عليك، بس هو مش اي لون. اللون ده كان ممكن يخلي الفقير، اللون ده كان ممكن يخلي الرجل الفقير يبقى ملك، ويخلي دول كامله تقعد تحارب بعضيها. صوك والغريبه ان الناس اللي عملت كده مش اباطره ولا جنود، دول تجار، بس مش اي تجار، دول ملوك البحر الفينيقيين. احنا اتعودنا في اي حضاره كبيره بتعتمد على الجيش، عندك زي الامبراطوريه الرومانيه ساعتها او الفارسيه، بس احنا بنتكلم على ناس مش بتلعب على الارض، لا احنا بنلعب في البحر. سيطرت على العالم المدن والتجاره من غير سيف. الشباب لسه بتتعلم المشي وهم بيتعلموا العوم، ما هم اول امه بحريه. اول حاجه لو جيت تبص الاسم الفينيقيين يعني ايه؟ اللي يعني ايه؟ وانت قلت لي مصر يعني ايه؟ لا صح معروف. ميم محمد صلى الله عليه وسلم، وصاد صلى الله عليه وسلم، ورا والله يا جدعان انا ماليش دعوه، الله يرضى منكم ولا ماليش دعوه، هو اللي يقول لي تعالى. خلاص بقى ما تركزش على واحد. الفينيقيين هي كلمه من الاصل الاغريقي، ومعناها يعني اللون الرجوان، وده اللون اللي هم كانوا اشهر الناس فيه، والمؤرخ هيرودوتي بنفسه كتب عنهم ان هم معروفين بالصبغه دي تحديدا. وكده الحضاره كلها اتسمت على اسم اللون. لو جينا كده لقيت صقر ماشي من فوق الفينيقيين، هنيجي نبص على الطبيعه الجغرافيه اللي هم عايشين فيها، هنلاقي موقعهم غريب وحته غريبه جدا. قصادك البحر، قصادك بحر مفتوح، البحر الابيض المتوسط، وراهم جبال لبنان خط مقفول عليهم. يعني انت عايش على شريط ساحلي ضيق، يعني لا ارض تزرع ولا طريق تقدر توسعه. بس هنا القصه مش الحوار ده، هما شافوا البحر بنظره تانية غير بقيه العالم، مش كانه خطر عليهم، لا دي فرصه يستغلوها. ومن هنا بدات القصه لمصلحتهم. في البدايه الموضوع سهل، بدأ يستعصفونه من شجر القرص، خشب طويل وطويل، خشب قوي يقدر يستحمل معاه. ما هو زرع الجبال كده بدأ يتعلموا اتجاه الامواج، بدأ يتعلموا اتجاه الريح والامواج اللي تطلع وتنزل، والدنيا ماشيه في تطور. وليه بنصطاد ونرجع تاني، اعمل سباق بقى وانا واحد صاحبي وكده. تخيل كده انا وصاحبي نطلع عليه معاه مركبه ومركبه، نخمس بقى ونسابق في بعضينا. مع الوقت بدأوا يبعدوا اكتر ويروحوا مدن بعيده واطول، يبداوا يبدلوا وضايع. بدل ما تبقى رحله مره واحده، ليه ما نعمل الشبكه كبيره حوز حفظها نوسع ونربط الدنيا ببعضيها، من مدن زي سور وزيده نروح لمصر ونروح لحتى اسبانيا. والمؤرخ هيرودوت برضه وصفهم ان هم اعظم رحاله في التاريخ. ودراسات اتعملت في علم الاثار لقيت ليهم اثار في اماكن بعيده جدا عن مكان موقعهم، وده بيدل ان هم راحوا لاماكن بعيده جدا. والسؤال هنا كانوا بيبيعوا ايه؟ A few moments later. احب اعرفك ان هم لا عندهم حاجات كتير قوي نقدر نبيعها. عندك خشب وعرس من الجبال والزجاج، هم اصلا بدأوا في صناعته، ومعادن وحلي وعد بقى زي ما انت عايز. بس هنا عندك حاجه واحده هي دي اللي خلتهم مميزين، هي اللوبه، وده العالم كله بيجري وراهم عليه. واللون ده مش بيجي من نبات ولا معدن، لا كان بيجي من كائن بحر صغير كده على ذوق الموروكس ويستروكس. طب هو بيعيش فين يا حبيبي؟ الكائن ده بيعيش على سواحل البحر الابيض المتوسط. لو شفته شكله عادي جدا ما بيدوش اي قيمه، بس جواه كنز كبير. جوه جسمه في غده صغيره جدا، الغده دي بتفرز سائل لما تعرضه للشمس مع الهواء بيتحول للون الارجوان البامب، بيتحول للون الارجوان الغامق. بس المشكله كلها ان كل حلزون بيجيب نقطه صغيره خالص، لدرجه انك لو محتاج تعمل قطعه قماش ممكن تموت الالوفات عشان تاخد نقطه من كل واحد فيهم. تخيل كده، عمليه مرهقه متعبه وريحه ما اقولكش. وهنا هتبدا عمليه العرض والطلب، منتج مطلوب وقليل، وهو ده السوق. حلو، ده يبقى اغلى لون في التاريخ اتباع. وعندك حضارات بعد كده زي الرومانيه اصدرت قانون يمنع اي حد يلبس لبس في اللون ده غير الامبراطور، يعني لون بيديك هيبه وسلطه وسيطره. تخيل معايا انك الوحيد اللي في العالم اللي يعرف سر اللون ده، وعندك الحلزون والطريقه المعقده اللي بتستخرجوا منها. يعني انت وكده احنا سيطرنا على السوق، فاحنا مش بنبيع لون، احنا بنبيع الندره. وهلو مش اي حد يقدر يوصل لها، زي خلطه انتاج. وهنا نبدا حاجه احسن من الفلوس، وهو الاحتكار. واحنا ما بتفناش ان احنا نبيع بس، لا واحنا ما بتفناش ان احنا نبيع بس، لا احنا نربط الدنيا ببعضيها ونعمل شبكه كبيره نغطي البحر كله. كانت كتابة معقدة جدا فيها رموز ورسومات، واحنا عايزين حاجة في السريع. وعندك بذاكر عن الحضارة المصرية القديمة، فهو يا عم لسه هنعمل ده كله؟ احنا نقسم الكلام لأصوات وندي كل صوت حرف. كده البريد الأبجدية الفينيقية حوالي 22 حرف.
بسيطه سريعه سهله التحضير. وبعد كده اللغه دي راحت لليونانيين، وطبعا لازم يحط عليها البهارات، اتطورت شويه واضاف حروف للحركات، ومنها الابجديه الرومانيه واليونانيه، ياخدوها يطوروها وتبقى اتولدت الابجديه اللاتينيه اللي اتكونت على اساسها لغات كتير جدا. وبكده احنا قصاد واحده من اهم انجازات البشريه اللي حصل. هنا قانون مهم جدا لازم تعرفه، اي حد من اللي حواليه فياخد باله من اللي بيحصل. اذا انت عمال تكبر وعمال تعمل لي مستعمرات وعمال تتطور وتعمل شبكه وتجاره، وده اللي لفت الامبراطوريه الاشوريه اللي كانت بتتوسع هي كمان، كان لها نفوذ كبير، وكان اي حاجه جنبها لا تبقى تحتها لا تختفي خالص. وهنا السؤال، الفينيقيين يعملوا ايه؟ نحارب؟ لا مش هنحارب. نستسلم برضه؟ لا مش هنستسلم. احنا نعمل حل ذكي جدا سياسي، ادفع الجزيه فلوس يعني نراضيهم ونحفظ التجاره والحاجه بتاعتنا، وكده احنا نجينا من خطر محقق بس مش للابد. فاكر لما قلت لك توسع وشبكه ونبدا نعمل؟ عملنا مستعمره في شمال افريقيا فوق على الساحل الابيض المتوسط. وقفتش المستعمره حرفيا، بل كانت مدينه اسمها كارتاج. ما كانتش مستعمره عاديه، لا دي كانت مشروع كبير جدا قام عليه موقع عبقري متحكم في البحر بين الشرق والغرب، وده خلاها تحول من محطه تجاره لقوه اقتصاديه كبيره. طيب امسك. حسب دراسات في علم الاثار كارتاج بقت من اكبر المدن اللي في العالم غنى وثراء. بس هنا بدايه لنهايه حضاره مشوار نجاح عظيم. الفينيقيين ما بقوش مجرد تجار، ده بقى عندهم اسطول نفوذ، قوه سياسيه، كيان جديد، قوه بحريه جديده. نفس البحر في قوه تانية واقفه من بعيد، الامبراطوريه الرومانيه. يا عم قلنا الاشوريين قدام جايه بقى الرومانيه، ما هي كلمه. هنا الاثنين بدأوا يشوفوا بعض في البحر، واخد قصاد التاني كده، ونبدا الاثنين يدخلوا في صراعات بالتدريج. اسمع كده. تبدا سلسله حروب، وهم في الاساس 3 حروب يسموهم المؤرخين بحروب البونيقيه بحسب مؤرخ زي بوليبيوس. الصراع ده كان من اعنف الصراعات اللي في العصر القديم، مش حرب واحده خلاص. هنا لو بصينا هتلاقي خبره، وهنا اللي مصمم ان هو يكسب عشان يستغل كارتاج كان متفوقه بحرا، اسطول كبير منظم، خبره كبيره جدا وطويله. لكن روما مصممه انها تتعلم وتكسب كارتاج، وحولوا السفن التجاريه اللي عنده. وروما حولت السفن التجاريه لسفن حربيه شديده وتحارب، خطط تكنيكات جديده في الحرب. المشكله ان مع كل حرب كارتاج كانت بتخسر جزء من القوه اللي عندها، لحد الحرب الثالثه روما قررت تلغي الجوله خالص. يا خساره بقى، روما مش تعرف ان سلاحها جاي. وهنا نيجي في نهايه القصه، روما عملت حصار كامل على مدينه كارتاج، وبحسب اقوال المؤرخين المدينه اتدمرت تقريبا وتحولت من قبل دولة العالم لانقاض. لا مش خش. ربنا معاك. وهنا نيجي لنهايه القصه، وهو حصار كامل من روما على مدينه كارتاج، وحسب اقوال بعض المؤرخين ان هي بعد ما كانت اعظم مدينه في العالم بقت مدينه جوان انقاض. صحيح الفينيقيين لم يختفوا، لكن انت نفوذك وسياستهم اتكسرت، ومدنهم بدات بالتدريج تندمج مع الحضارات الثانيه. الامبراطوريات كتير، كل قصه في التاريخ حتى اعظمها كان لها بدايه ولها نهايه. صحيح مدى الفينيقيين من شريط ساحلي صغير بين جبال وبدايه لابجديه غيرت وعملت لغايات كتير جدا. وان اهم حاجه مهما كانت الصعوبات اللي حواليك، لو عايز تنجح. هم عملوا كل حاجه مع انهم بداوا من ولا حاجه، وعملوا حاجات كتير جدا غيرت العالم. واللي بيحددك تعمل مش المكان اللي انت بدات منه، واللي بيحددك مش المكان اللي انت بدات منه ولا الوقت ولا اللي حواليك، بل بالنهايه وافعالك والاثر اللي انت سبته. بس كده. طب شكرا نيوتن بوس.